السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم مرة تانية في قناة ماما لايف ستايل. متشكرة جدا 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 على التعليقات الجميلة اللي انتوا بتكتبوها. بجد انتوا بتسعدوني جدا بالتعليقات دي. وبجد الكلماتكم دي بتغير يومي كله وبتسعدني جدا. ندخل بقى في الموضوع. هتكلم النهاردة عن الروتين المسائي بتاعي أنا الخاص بيا، ونقط كده مهمة جدا لو أنا ما عملتهاش كل يوم. بحس ان اليوم تاني يوم بقى الصبح بيبقى قصير جدا، وبعمل كل حاجة وانا مستعجلة وببقى قلقانة وبحس اليوم كله متلخبط. لكن لما بعمل النقط دي كلها بحس ان الصبح كده قدامي الوقت كبير، وبعرف اعمل كل حاجة، وبعرف انزل كده في ميعادي ما بتأخرش، والاولاد برضو بينزلوا في ميعادهم. وفي نفس الوقت اما باجي برضو بلاقي اليوم عندي طويل، وبعرف اعمل حاجات كتيرة جدا وبيبقى بسيط وحلو. لكن لو ما عملتش اي نقطة من النقط دي بلاقي اليوم كله متلخبط. هنبدأ بقى في النقط دي نقطة نقطة كده. اول حاجة بعملها بجهز الملابس بتاعتي انا وشنطتي. ليه؟ مثلا حتى لو انا بكرر اللبس نفسه هو بس بظبط الشنطة عليه. وطبعا انتوا عارفين الشنطة بيبقى فيها حاجات كتيرة، فبنقل الحاجات اللي موجودة في الشنطة دي للشنطة التانية، وبتبقى جاهزة على النزول، بس اللي انا احط فيها بس الفطار بتاعي او الحاجة اللي انا باخدها معايا المدرسة، وانزل على طول. فبتبقى جاهزة، وبتبقى مثلا متظبطة على اللبس، واللبس موجود وكويس ومكوي. انا طبعا بكويه كل اسبوع، بس ساعات لو في اي مشكله في اللبس او كده فبضطر اغيرها، بس بعمل عليه تشيك كده سريع، وبتاكد ان هو مظبوط ومتعلق في مكانه. ده اول حاجه بعملها او بتاكد منها. النقطه اللي بعد كده طبعا ملابس الاولاد وشنطهم. انا قلت لكم قبل كده في روتين الاولاد اللي انا بخليهم هم يظبطوا اللبس ويعلقوه في مكانه، وبرده الشنط بتاعتهم تتظبط في مكانها، ويرتبوا الجدول بتاعهم بتاع تاني يوم. لكن طبعا انا لازم اعمل عليه تشيك، ولازم اتاكد ان كل حاجه في مكانها، والشرابات طبعا في مكانها عشان ما نقعدش ندور، خصوصا الشرابات دي بتضيع بسرعة. فبتأكد برضو اللي هي في مكانها على في درج الجزامة، او جنب الباب على طول، عشان نبقى نلبسها على طول قبل ما ننزل. واتاكد ان كل حاجه في مكانها، خصوصا لبس الاولاد وشنطهم. ولو في حاجه مش متظبطه في اللبس او كده بظبطها او بغيرها لو هي مش هتنفع تتظبط. ده رقم 2. رقم 3، الغدا. طبعا زي ما انتوا عارفين في الروتين اللي هو الجدول بتاع الوجبات اللي انا كنت عاملاه، فبعمل جزء من الغدا قبل ما انام. هشوف ايه الجزء المفروض اعمله قبل النوم وبعمله. ده الجزء الخاص بالغدا. طيب الفطار والساندوتشات بقى دي لازم طبعا ابقى عارفة انا هعمل ايه الصبح، وببقى مظبطاه ومجهزاه على الحاجة اللي تنفع تتجهز بجهزها. مثلا لو في جزر مثلا هاخده معاه، ياخدوه الاولاد معاهم في اللانش بوكس مثلا، او فواكه متقطعة بقطعها. كل حاجة بتبقى جاهزة، بس الصبح نسخن مثلا، اظبط حاجة اللي هتتسخن في السندوتشات وتتحط على طول في اللانش بوكس. لكن بالنسبة للخضار او الفاكهة بقطعها بالليل. وده برضو انا كنت عامله عنها فيديو، اللي هو بحط بوكس كده في التلاجة، ببقى حاطه فيه كل حاجات السندوتشات والفطار وكل حاجه، بحيث اللي هو اشده بس الصبح احطه قدامي، ونعمل السندوتشات بسرعه وتبقى جاهزه سريعا. والحاجه اللي تنفع تتعمل بالليل بعملها. ده الخاص بالفطار والسندوتشات. طيب المطبخ زي ما انتوا عارفين برضو في الروتين بتاعي اللي هو اليومي، اللي بعمل المطبخ كل يوم، بس لازم قبل ما انام يبقى المطبخ مفهوش اي حاجة، الحوض فاضي مفهوش اي طبق او اي معلقة او اي كوباية، الرخامة برضو فاضية جدا ورايقة، كل حاجة متظبطة. عشان الصبح بس وانا بحضر السندوتشات او بحضر اي حاجة بيبقى كل حاجة متظبطة. يعني ما نمشي الا لما يكون كل حاجة في المطبخ في مكانها، والحوض فاضي وكل حاجة متظبطة. ده الجزء الخاص بالمطبخ. الحمام طبعا عشان احنا بنستخدمه الصبح، فبيبقى نضيف ومتظبط برضو، الفرش السنان مثلا في مكانها، وكل حاجة في مكانها، اللي احنا نستخدم على طول الادوات بتاعتنا ونستخدم الحمام، ويبقى كل حاجة رايقة، ما تبقاش حاجة فيها محتاجة اللي هي تتظبط، تبقى كل حاجة متظبطة. ده الجزء الخاص بالحمام. بعد كده الجولة الأخيرة اللي انتوا عارفينها، أنا قايله لكم برضو عليها قبل كده، اللي أنا برجع كل حاجة مكانها وبتأكد كل حاجة في مكانها.
انتوا عارفين طبعا الامهات كلهم قبل ما يناموا لازم يفوتوا على البيت كله يشوفوا كل حاجه متظبطه. انا دايما ما بطمنش ما بنامش لما اكون انا اخر واحده نايمه، فبرجع كل حاجه مكانها واظبط كل حاجه، واتاكد ان الستاير متقفله، الشبابيك متقفله، والابواب وكل حاجه، وكل حاجه في مكانها، والليفينج مثلا بره متظبط خالص ومفيش اي حاجه بايظه فيه. حتى لو حد جالنا الصبح على فجأة كده هتبقى كل حاجة في مكانها وكل حاجة رايقة وكل حاجة متظبطة. النقطة اللي بعد كده التو ليست بتاعتي. اليوم اللي انا مفيش عندي شغل الصبح، ده انا ممكن اعمل التو ليست بتاعتي الصبح. لكن لو انا عندي مدرسة الصبح شغل، فلازم لازم لازم قبل ما انام اعمل التو ليست بتاعتي، واشوف ايه الحاجات اللي انا لازم اعملها الصبح، او مثلا بعد ما اجي من المدرسة ابقى عارفاها، مش هقعد لسه هفكر انا هعمل ايه، لا بتبقى متظبطة برضو من بالليل اللي هي قائمة المهام. بعد كده جزء الاهتمام بنفسي. انا الحقيقه بحب الحاجات البسيطه، يعني ما بحبش الحاجات الاوفر قوي، الحاجات الزياده. بحب الحاجات العمليه السهله، فدايما بستخدم كده حاجات بسيطه جدا، ممكن ابقى اكلمكم عنها في فيديو منفصل. بس انا بستخدم حاجات بسيطه جدا، يعني كريم ليلي، وكريم مثلا للقدم، وكريم للايد، وخلاص حاجه سريعه سريعه كده قبل ما انام. بعد كده القرآن لازم طبعا طبعا قبل ما انام اقرا، حتى لو نص صفحة بس من القرآن، لو انا مثلا مش قادرة او ما فيش وقت قدامي، حاجة بسيطة جدا اقراها. دي بتطمني كده وبحس ان انا هادية وعارفة انام. انا طبعا حاطه الورقه دي زي اي حاجه عندي في الروتين، اي روتين عندي بحطه في الحفظه دي عشان ابقى اعمل عليه تشيك كده اما اكون مخلص حاجه عشان اتاكد ان هي خلصت. وبحفظه عندي برضو في ضرفه المطبخ من جوه، بحيث ما يكونش باين، يكون انا لما اكون عايزه افتحه بقوم فاتحه ضرفه المطبخ واشوفه من الجهه التانية، واعلم عليه، اعمل تشيك كده بالقلم على الحفظه دي، وامسحه كل يوم عشان ما اغيرش الورقه دي كل يوم. دي تبقى موجودة وبس، واقوم عاملة عليها تشيك كده من بره وبيتمسح، يعني لو عملت تشيك بأي قلم بيتمسح تاني، وتاني يوم اتأكد برضو اللي انا عملته. ودي الحاجات اللي انا بعملها كل يوم، ولازم اتأكد اللي انا عملتها عشان يبقى تاني يوم متظبط وكل حاجة تمام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.